وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. ما شاء الله. شعبي منصور ليش؟ لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب يا بارك ما شاء الله. سبحان الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. لا
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم تكبير عظمت قرآن مقام قرآن شان قرآن شیخ محمود منصور حسونہ ما شاء الله کیا بات ہے وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك यार चुप करेंगे बस سبحان الله عما يشركون هو الله القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
وليتفضل مشكورا. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. هو الله
नारे तकबीर, शाने कुरान, अज़मते कुरान, शाने कुरान। هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. अज़मते कुरान, शाने कुरान, मकामे कुरान, नारे तकबीर। وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. وهو
ما شاء